In 2023, the Iraqi government announced an investment of $17 billion to build a development road project connecting the Gulf and Turkey across the Eurasian continent to optimize and upgrade transportation infrastructure, facilitate the movement of goods and people, and promote regional exchanges and cooperation. ونحن نتأمل من طريق التنمية القادم أن يحرك التجارة في العراق وأن يحسن من أحوال العراقيين في موضوع توفير فرص العمل، في موضوع التخفيف أو الضغط على داخل المدن، في موضوع تحريك التجارة. بالنسبة للتنمية ما بين الجنوب هنالك فارق كبير اللي هو ما بين الشمال والجنوب. هذا الفارق الآن حقيقة بدأ يتقلص، فلا تزال تحاول، ولكن يجب أن تكون هناك مشاريع مشتركة، مشاريع تنموية، مشاريع استثمارية ما بين دول الجنوب حتى يتمكنون من تقليل الفارق ما بين الشمال وما بين الجنوب. ممكن أن يؤدي إلى خلق حالة جنوب متقدم. هذا الجنوب عنده القدرة أن يواجه الشمال من حيث التنمية، من حيث التطور، اقتصاديا، سياسيا، من خلال بناء الدولة، من خلال تحقيق الرفاه المجتمعي.